عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحوا نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت زبالو حبريتاتات ناب يوتيوب مستعانو اقدموا ملغت في دما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع ترسعو بريزيدنت حبرات منغستات امريكا دونالد ترامب دحر حجي زخونت هاجر كاب روسيا زيتي كيتعد كبلو تحساسيبهم بريزيدنت يو اس دونالد ترامب اوروباويان كاب روسيا زعدقو زيتي بهصوص دو كبلا متنققتا مهابهم تسمعوا ترامب اوي نايتد كينغدم ككايد وكاب زخولو مبصح اقدم ابيلوم نغازيطانياتات ابزهابو مغلصي بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي زقصل دلو قچت نمقراص سممع كغبر يغبايلوم ترامب نيوكرين زلعل حجز ولا كوتغبرو اوروباويان كابناي روسيا حيلي داغون بمقصالوم ابلع الهاجرات اوروبا قريتا سمعهم بوتين ناي اتاو منጭታቱ مسنا عطوم مزلنسكي سممع مفصامو زيترفي زبالو ترامب موسكو اب يوكرين اتكايدو زلا متقعتي ناي ገንዘብ اتاويا زيت سلازخونم ملا هاجرات اوروبا كابروسيا زيت معداغن كقوارص علون لو مصبح كيبلا حج كقوارص علون يلوم ازوم كاب دغ زاتو مهرتات دون خبلو اب اوروبا ابال هاجرات نيتو صلوا يحضروا كمزلو زتحاتو ترامب بزي من مخنيات قوام مرغاغيصوم اتصقم ابال هاجرات نيتوين لمون اوروباويان هاجرات ناي روسيا زيتي يعدغالوا دحر حجي ناي روسيا زيتي كعدغ ايدلن بهصوص دو كبلالون ازن عنا فتحاوي كونن يلوم ترامب ግጭት يوكرين روسيان كخون زي غبو كينات بزبل دحر مغلاصوم نازق اند مخنيات زخونه امونغو مراحتي كلتين هاجرات زلوم سورز سدد صليلوم يوكرين ابشغريا تركب جن از خوينات دو نخبل كغبريم اوش تشمون تاوارح شوعت كينات دوابيلم ازي قليل كخوني لحسيبانيره گندم مايكونن امونغو زلنسكن بوتينن حال صلالوم نزغن كنفتحينا قبل تزاريبوم ترامب نغازيطنياتاتن تزاربو ازوم مراحتي سرحوم يسرحو يلون نيتوك كبالو اوروباويان كتاخخبلوم اوروبا فتاويتنيا گندم كابروسيا نداد كتعدغ ايدلن زوردو زلوا اگداون اخول ايكونن انا اگدان مفصام فقيديم گندم انسن متقعتات زحيلو سقمتات بعتب ككلاخلالون يلوم ترامب قرب اوان كلن ابالات هاجرات نيتو تمساسال نگر نخفصما مز سمامعان مز جمران كلن ابالات هاجرات نيتو كابروسيا زيت معداغ دو مسزبلان ابلع الروسيا عبي قدان منبر دلوي بزبل نابال هاجرات نيتو دبداب مصحفهم يذكر كبلون موسكو تايمز صبطي بلوم اب ماسر تزركب اتو كريستيان بصنع حميمو كمزله تفليطوم اب بيت ماسر تزركب ابال بايتو وكلت حزب ايثيوبيا زخونه كريستيان تادله بخبيد كمز حمامه بيتسبون طبقون نبي بيسحبيروم اب بيت ماسر تقلينطون اب زركب بيت ماسر تبمخاد كمز بصحو زغلص طبقه سلومن غزاهين اتو كريستيان اب قرب اوان دحر زغبرو حكمناو مطبحتي كونتاتو ناباس كمز مصغليطوم اتو كريستيان قدما اوارح اب مقرز هوسبيتال مطبحت بمغبار بزي اخول كتتل نا بيت ماسرتي كملس كمز تغبرم ازد نابز حج زلو خنتات كوسدو مخنيات كم زخونن حدا ابل سدرا بيت يحبرم اتو كريستيان نبهراو منقسقاس امحرا ابن وكيلو ابال وايتو وكلت حزبي ابو منبر قوام كوميتيم وصايتات منغسي ممحدارن قصصرن نيروم اب كلل دحرز تفطر صتتاو خنتات اواج حصوصوان مستاوجم اب قيد زاتو كريستيان تادلم نايزي مخصاص مسلو تسريزو نزحلف كلت عامتات ابيت ماسرت كم زصنحي يفلطم بيت فردي نبعل سدز تعصو ساعتين نراخب زبله طبقه سلومون صبو كم زي لم سمعنا ماسرت بمخاد مساتو كريستيان كمز تزراربن عزيز حممن زدخمن كوينو كمز صنحون بي بي سي غليطوم اتطبقا وسيخو مطبحتي دحر مغبارو غبو كنكن مكتتالن امغاغبان سلا زيرخبم طعنو كمز تصلونا ملكيتوم حدا سمو كغل زيدلي ابال سدرابيت اتو كريستيان كمت بحكمنان بيت فردن زتفقدلو نحمامو زمطن مغبي كاتو كمزي فقدلومن ولا حنت مغبي كقربو كمزي كالون غليطوم بتوسخي كريستيان حويسو بشبرا تخصيصوم ابيت ماسرت نزركبو ابالات بايتون مبصح نابيت ماسرتي ابزو خدلو مغفعن مفررحن كمزور دمون حبان سدرابيتن طبقاتو كريستيان قدما وارح مطبحت كمز تغبرلون ابتوان غبو كنكن كي تغبرلون ابيت ماسرت كملس زتغبرلو خنتات ملكيتوم قريتو مسمعهم اتوم سدرا كمز بلوم كنوتات اتو كريستيان ازيا سكاف بمخانم اب كبابيو كزورن نبصحتو كركبن كزاربن ابا صقام خنتات يزلوم بتوسخينا بيت ماسرت مستملسون نخحوي زلي زخونه نجر كم سبقو زامسلن كالكنا مصاي تفقدلنان بتدغاغامي حزنالو ابز خدنا مليسمو ازي حميميو داويلون
بقبخ زاربا كلنيلو اتا ابال سدرا بيت كريستيان حكمنا كركبن كونتات كمحيشن نتوم كس سباو مسلاتي وردو مالو زبلوم اسرات جلتات تطابقتي سباو مسلات كبصحوم صويعوم عقاب حقي ابلعلي ابال بايتو وكلت حزبي اتو كريستيان تادلن كالوت والكسباتن قدمل على حدا عامت امغابيت كتشحن 16 اقوات راغزيو كس غريبو نيروم اتو كريستيان حق غبنن غبناتن غبره شبران نمقصصارن نمكلخالن زوص اواجن بمتحاس غبن بمفصاموم كمون اواج ممحدارن مقصصارن اصوار بمتحاس تخصيصو غداي ابيت فردي رالوم عقاب حقي مسكالو تخصصتي ابلع اليوم زقربه غداي مسخاخر مسمع جميرلوم غدايم دما كاب 10 تقمت 2018 اقوات راغز كقصل مخانو تفليطلوم بينيام غرماي اب كلاسيك والوني سالساي وصيوم ناتنايل تسفاصين دما شامناي ترتحيزلوم اقدما بيلو ابزتزا زمانه حنت معلت وددر جراند بري كوالوني ايرتراو بينيام غرماي سالساي ترتا بمحاز ابيديم زازيموم ناتنايل تسفاصين دما شامناي ترتا بمحاز دميقلوم ناتنايل تسفاصين ابزز زنبرا صوتاتات بطعم صبغ وصيتيو زمزغب زلوم بحيلي زتتحازو غزاتنا نمملاسن زتمزابله هيوت حزبنا نابنبر نمملاسن زجمرنا سلامو بوليتيكاو قالسي ازايدنا خنقصلي غبا كبلو ابوم برو دبح وحد دكتور دربصين غبر ميكائيل امحبراو مرخبيم فيسبوك ابزو صوب حبريتام ابزا من كالو حزباو علامات صنيخا كسامو داتا كامقلاسن زعبكم نغير يلن بزبل ابزحلفو ملختنا زغليصوم دكتور دربصين املختوم نتفلفل زينت صف حبنن كرعتن زخونه تاريخ قال حزب تግራይ كيما صراحه بغوب كبريب كان عقيب كان قيحتن صلمتن ملامل دق حزبي زودقلو علامه كيسحت كان دامن كالو حزباو علامه شتو كهرم مدرخ زحتو قالسي كسامو داتا مكياديو زلالمو خبر زغونا صف كبلو غليصوم سلازي ابزا من كالو حزباو علامه صنعكا كامقلاس عبقوم نجر كهلو سلديك بزنبتن بزمصو فتان خنتات كيربربنا دحننت لوان حزبنا نمرغغا كنقالس يغبايلوم بحيل زتتحازو غزاتنا نمملاس زتمازابله هيوت حزبنا نابنبر نمملاسن زجمرنا سلامو بوليتيكاو قالسي ازايدنا خنقصلي غبا كبلون دكتور دربصين غبر ميكائيل ا فيسبوك ابزوصو حبريتا غليصمالو قدما منس إثيوبيا أبي حمد إثيوبيا ناي جغرافي سرت خوينا كتقصل يا زبل إثيوبيا وتهاليوم بهوت كلو زمتو يكبلو تسمعهم إثيوبيا حقاو بزخونه منقدي اماراتي افدق بحرين بخميتونن ابزبل حسابات نزحلف حموش عامتات وزح صعرتات كنكايدن كنمحصنن صنحيناينا غندما ازخون ايكالن كبلو تسمعهم بحقاو منقدي افدق بحرنا مونان مسل كمزلنا مردا نيملا إثيوبيا وعي يلومالهم ازخل إثيوبيا كقبلون نزدلو كخون نايغدن يكبلو وسيخم إثيوبيا موصن تونبري كترحيام از غداي زيترفي زبالو قدما منستر ابي احمد اسم زخون منالبات نحنا زي كنهلو نخيلينا غندما دقنا ابز تعصوت هاجر زنبرو دخاتات ديكونوس تاريخ صراحت خوينم كاب غزا ارسوم حليفوم كالوت هاجرات زحجزو كخون يميلم قدما منستر ابي احمد يمدمر منغست بزبل صحافو مصحف ابز مرقلو سنه سرعات ابز حلفو ملختي ايثيوبيا سلام قديمام مستخنت كتواغا يقبلو انت سمع مالوم از خمزي لنكلو بريزيدنت سومال حسن شيخ محمود ايثيوبيا بدبلوماسياو منغدي افدغ بحر نمركاب زلوا مسل ندغفينا كبلو تسمعهم إثيوبيا بسلاماون دبلوماسيون مغدي افدغ بحرين ناي مدلاي مسلا ندغفينا كبلو حسن شيخ محمود كمز غلصو تحبيرهم بريزيدنت سومال حسن شيخ محمود مس تلفزيون العربيه ابز كايد وقال محتتن إثيوبيا بسلاماون مغدي بدبلوماسيوا كايدان نا افدغ بحري موصي ناي مدلاي مسلام ندغفينا لمالو اتم بريزيدنت بموساق إثيوبيا زلوا دليت افدغ بحرين اب تحتي عالم لخاو حقي حدش يكونن زخونه هاجر عالم لخاو حقتات زباو سممعات كساب زخبرت ربحان محلاو كتقملو متخيل افلطو زلوم مدياتن اكايداتاتنا لو كبلون وسيقم سومال بزوم حقاو اكايداتات بسلاماون دبلوماسيون ممرحيتات إثيوبيا زنخ تكبر كمتخيل تسفال لوا نزح حسابون تدقو فيلو مالوم اتم بريزيدنت ناي سومال قوام عتوبن علاوني كبلا بريها مالوم مسكيح بحري زداوبا ناي صتتان ايكونومين دليت زلوان هاجرات مرغغا عبز سفن نحبر ربح زوعلو غلغالوتاتن مرددا نخفطرو بزاتن بمتحببار كسرحا يغبا كبلون حاتيتو مالوم زي مرددات كفتحو زخولو بزاتن بدردرنيوم از دما ناي سومال صنع قوامي كبلو تسمع مالو مزب ዝተኣሳሰረ ዜና بمسرت حبريታ لا ጋዜጣ ኢጣሊያ ቀዳሚት ሚኒስትር ኢጣሊያ ጆርጂያ ሜሎኒ ኣብ ጉዳይ ላዕላውነት ግዛት ባሕርን መሬትን ኤርትራ ዝግበር ዘሎ ዘይሕጋውን ዓንዳርን መግለጽታት ቅቡል ከም ዘይኮነ ሳዕቤን ከም ዘለዎን ብምጥቃስ ጉዳይ ኣጠቃቅማ ውድባት ዝምልከት ንጹር ሕግታት ከም ዘሎን ብኡ ክምእዘዝ ከም ዘለዎን ተሓሳሲባ ኣቀድማ ቢሉ ኣብ ክፋል ነሐሰ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ብሪጣንያ ተመሳሳሊ መተሓሳሰብን መጠንቀቅታን ንሚኒስትር ጉዳያት
ወጻኢ ኢትዮጵያ ጊድወን ጢሞቴዎስ ከም ዝለኣኸሉ ይዝከር ድምር ካብ ብዙሓት ሃገራት ዝመጹ መጠንቀቕታትን መተሓሳሰቢታትን ንቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ልሳኑ ክቕይር ይገብርዎ ከም ዘለዉ እውን ዝወጹ መረዳእታታት ይገልጹ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሕጊ ባሕሪ ኣብ ዘመናት እናባዕበለ ዝመጽእ ኮይኑ እቲ ኣገዳሲ ርእይ ምዕባለ ዝመጽእ ግና ምስ ምጽዳቕ ውዕሊ ሕቡራት ሃገራት ብዛዕባ ሕጊ ባሕሪ እዩ ዘ ዩናይትድ ኔሽንስ ኮንቬንሽን ኦን ዘ ሎው ኦፍ ዘ ሲ ኣብ 1982 ተዛዚሙ ኣብ 1994 ድማ ኣብ ግብሪ ውዒሉ እዩ UNCLOS ንዝተፈላለዩ ጉዳያት ባሕሪ ዝምልከት ኩለ መዳያዊ ሕጊ ኮይኑ የገልግል እዚ ድማ ግዝኣታዊ ሞያት ፍሉይ ቁጠባዊ ዞባዊ መሰላት ሓላፍነትን ሃገራት ብዛዕባ ባሕሪ የጠቃልል ሕጊ ባሕሪ ድማ ዝተፈላለዩ ዞባታት ዝጠቃልል እዩ እቲ ቀዳማይ ግዝኣታዊ ሞያት ኮይኑ ካብ ገማግም ባሕሪ ሓንቲ ሃገር ክሳብ 12 ኖቲካል ማይልስ ዝዝርጋሕ ኮይኑ እታ ጥቃ ባሕሪ ዘላ ሃገር ሙሉእ ላዕላውነት ኣለዋ 12 ኖቲካል ማይልስ ከባቢ 22.2 ኪሎ ሜትር ከማለት እዩ እቲ ካልኣይ ድማ ተታሒዙ ዝኸይድ ዞባ ኮይኑ ነታ ሃገር ተወሳኺ 12 ኖቲካል ማይልስ ዝህብ ኮይኑ እታ ሃገር ሕግታት ጉምሩክ ኢሚግሬሽንን ጽሬት ባሕርን ከተገድድ ትኽእል እቲ ሳልሳይ ድማ ፍሉይ ቁጠባዊ ዞባ ኮይኑ ክሳብ 200 ናውቲካል ማይልስ ዝዝርጋሕ ኮይኑ ንጥቃ ባሕሪ ዘላ ሃገር ሃብቲ ባሕሪ ናይ ምምዝማዝን ምምሕዳርን ፍሉይ መሰል ይህባ እቲ ራብዓይ ድማ ኣጉራዊ ዞባ ኮይኑ ኪኖ ኢኢዜድ ዝርከብ ትሕተ ባሕሪ ትሕተ ሓመድን እንተላይ ምውፃእ ነዳዲ ዘፍቅድ ኮይኑ እታ ጥቃ ባሕሪ ዘላ ሃገር ተፈጥሮኣዊ ሃብቲ ባሕሪ ክትምዝምዝ መሰል ይባ እቲ ሓምሻይ ድማ ልዑል ባሕሪ ኮይኑ ካብ ገማግም ባሕሪ ሓንቲ ሃገር ልዕሊ 200 ናውቲካል ማይልስ ርሒቑ ዝርከብ ከባቢታት ከም ኣካል ልዑል ባሕሪ ይቁፀር ናይዚ ፍሉይነት ድማ ንኹለን ሃገራት ዓለም ምንቅስቓስ መራኽብ ምግፋፍ ዓሳን ሳይንሳዊ ምርምርን ዝኣመሰሉ ንጥፈታት መሰል ዝህብ እዩ እምበኣር ከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለኽዎ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም